انا بنقول مدام فاتن، مدام شادية، مدام بلاد العشي، لبنى بلاد العشي، سميحة، هني، المهم يعني حاولت ارد على الاستاذة اسامة الدلة ما عرفتش، وبعدين في الاخر خالص قلت له انا عمري ما كنت عايزة ابقى نجمة، انا كنت عايزة ابقى ممثلة، وانا ممثلة فقط مش نجمة، انا بتنسى ان دي ابن عبد العزيز وبتفتكر سميحه، محدش بيقول ابن عبد العزيز في الاوتيل الخليجي، كلهم بيقولوا سميحه، محدش بيقول ابن عبد العزيز في العروس النيل، بيقولوا هميس،